الأيام الحارة بقرية صغيرة كان هناك غراب عطشان، ولوقت طويل يبحث عن الماء ليروي به ظمأه. يبحث هنا وهناك لكن دون جدوى. تعب المسكين وقرر أن يستريح. وقف فوق جذع نصف الشجرة، ثم بعد لحظة من الزمن لمحت عينه جرة من طين، فأراد أن يستكشف ما بداخلها، إذ به يجد فيها ماء. فرح الغراب العطشان فرحا شديدا، ثم أراد أن يشرب منه، لكنه لم يستطع لأن الماء قليل وكان في قاع الجرة. ما العمل؟ كيف سيرتوي المسكين؟ فكر ثم فكر، إذ به يجد الحل. ألقى بصره في الأرجاء ليجد بعض الحصى، التقطه بمنقاره الواحدة تلو الأخرى ليضعها في الجرة، إذ في الماء يصعد شيئا فشيئا. فرح الغراب وروى ظمأه حتى امتلأت معدته، ثم طار بعيدا بكل فرح وسرور.